بسم الله الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم متابع باي، يعطيكم العافية مس. معكم السجا أبو زرقة. اليوم إن شاء الله رح نكمل النصف الثاني من الدرس. طبعا للتنويه إحنا بالفصل الثاني من هاي الوحدة، لسه الفصل اللي قبل أنا عارفة إنه ما أخذناه، فرجاء ننتبه مع بعض يا مس. ما بدي أضل أنبه على الواجبات تبعتوا لي إياها عن الذوبان والانصهار، وهذا لا يمت بصلة على الشيء اللي إحنا بنشرحه يا مس. تمام، فرجاء ركزوا معي. فإحنا يا مس بلشنا في فصل طرائق انتقال الحرارة. تعلمنا الحصة الماضية عن طريقة التوصيل، وشرط كان في طريقة التوصيل هي الملامسة. اليوم إن شاء الله رح نحكي عن الطريقتين اللي ضلوا، طريقة الحمل أو الحمل الحراري، وطريقة الإشعاع أو الإشعاع الحراري. إذا عندي الحمل والإشعاع، شو كل طريقة شو آلية عملها. تمام، وطريقتين كتير سهلات، بمجرد إنك رتبتي معلوماتك خلص صار بإمكانك تميزي هاي الطرق. وطبعا مع الأخذ بعين الاعتبار إنه ممكن الطرق الثلاثة يشتغلوا مع بعض، هذا هو أساس نظام الكون. فما أنا عندي طريقة معينة، لا، كل الطرق بيشتغلوا مع بعض حتى نشعر بالحرارة أو تنتقل الحرارة. طريقة الحمل الحراري. طريقة الحمل الحراري كيف يعني؟ نصها أو آلية عملها أن يكتسب الهواء القريب من سطح الماء. لنفترض أنا عندي بحر، تمام؟ السطح الخارجي لهذا الماء تعرض للحرارة في الجو، صح ولا لا؟ فهو نوعا ما ساخن أو دافئ، يعني مكتسب حرارة من الغلاف الجوي. تمام؟ فالهواء القريب لسطح الماء بتنتقل له الحرارة من سطح الماء، فبصير الهواء القريب من السطح دافئ. تمام. فالهواء اللي بيكون قريب من سطح الماء لما بترتفع درجة حرارته شو بصير بكثافته؟ بتقل. وعندما تقل كثافة الهواء شو بصير فيه؟ يرتفع لأعلى، فيرتفع الهواء لطبقات الجو العليا. الآن في فصول قادمة إن شاء الله رح نحكي عن طبقات الغلاف الجوي. والنقطة اللي بدي أنوه عليها على أن كل ما ارتفعنا لأعلى تقل درجة الحرارة، فالمنطق بحكي إنه كل ما يرتفع عندي الهواء رح تقل درجة حرارته. الآن الهواء وهو عم بيصعد للأعلى شو بسميه؟ تيارات حمل صاعدة. إذن الهواء الصاعد الدافئ الساخن اللي كثافته قليلة بحكي عنه تيارات حمل صاعدة. ليش تيارات؟ لأنها عبارة عن كميات كبيرة من الهواء، مو شرط إحنا نحس فيها، تتم بشكل تدريجي. تمام؟ الآن بس توصل لطبقة الجو اللي هي باردة ويبرد الهواء، شو بصير بكثافته؟ ترجع بتزيد. تمام، لأنه بتصير عندي تقارب للجزيئات، حكينا هذا الإشي في الدروس السابقة. لما بتتقارب الجزيئات تزداد كثافة الهواء الموجود في الغلاف الجوي، فبيرجع شو بيعمل؟ بيرجع بنزل لتحت، بينخفض. فهاي شو بتتوقع يصير اسمها؟ تيارات حمل هابطة. تمام، إذا في عندي أنا تيارات حمل صاعدة وتيارات حمل هابطة. خلينا نشوف. أنا عندي سطح الماء يوجد عليه حرارة، وعندي هواء ملامس. الآن هذا الهواء الملامس شو بنقول؟ يرتفع الهواء الساخن اللي هو كان ملامس لسطح الماء الدافئ، فبيصير على شكل تيارات حمل صاعدة، يرتفع إلى طبقات الجو العليا التي تصنف على أنها باردة. هذا الشيء يبرد الهواء، بالتالي تزداد كثافته فينخفض الهواء البارد، مشكلا تيارات حمل هابطة. تمام؟ هاي العملية عملية مستمرة، والتي هي تمثل أي طريقة؟ طريقة الحمل الحراري. إذا طريقة الحمل الحراري هي إحدى الطرق التي تسبب تسخين سطح الماء أو الهواء. يعني شفت الهواء اللي نازل تحت على سطح الماء هو هواء بارد، طب سطح الماء ملامس لإله فبيصير يكتسب برودة من هذا الهواء. إيش الطريقة اللي اتبعها الهواء في هاي العملية؟ طريقة الحمل الحراري. الطريقة الثانية رح نحكي عنها، وبرضه هي طرق عبارة عن طرق متكاملة، هي طريقة الإشعاع الحراري. ببساطة طريقة الإشعاع من اسمها، يعني في أشعة، في حرارة زي الشمس كيف بتجيب الحرارة لسطح الأرض؟ من خلال طريقة الإشعاع الحراري. تجربة ممكن تعملوها في البيت، جربوا إنه حطوا إيديكم جنب لمبة أو مصدر ضوء حراري قريب من عندكم، واصبروا عليه شوي، رح تشعري بعد فترة من الزمن إنه إيدك اكتسبت حرارة. تمام؟ ما السبب في اكتساب الحرارة؟ إشعاع المصباح هو اللي انتقل لإيدك باستخدام طريقة مين؟ الإشعاع الحراري. تمام؟ الآن الإشعاع الحراري في إله وسطين، يعني تنتقل الحرارة والإشعاع من خلال وسطين فقط لا غير. هاي بأكد، الإشعاع فقط لا غير ينتقل عبر الهواء أو الفراغ. هلا رح نحكي شو يعني فراغ. عبر الهواء ببساطة مثل انتقال الحرارة من المدفأة لإلك، من اللمبة لإلك. تمام؟ بينما الفراغ، إيش يعني الفراغ؟ الفراغ هو عدم وجود وسط، عدم وجود هواء. وين في مكان في الدنيا ما في هواء؟ الفضاء.
تمام؟ فأي مكان ما في ولا شيء ولا وسط، لا ماء لا هواء ولا مواد صلبة، بسميه فراغ. طب مين اللي بينتقل بالإشعاع في الفراغ؟ ببساطة أشعة الشمس تنتقل، أو تنقل أشعتها إلى سطح الأرض من خلال مين؟ من خلال الفراغ. تمام؟ إن شاء الله رح أزودكم بهذا التلخيص، وعليكم باقي حل الأسئلة يا مس. الناس اللي ما بعتوا لي الواجبات رح أكنسل عليهم. في ناس كتير مميزين بعتوا أول بأول، وفي تلاخيص جدا رائعة. رح أزودكم بهذا التلخيص عندكم إن شاء الله. بس توضيح بسيط للإشعاع: مثل أشعة الشمس التي تنتقل إلى سطح الأرض بالفضاء اللي هو شو بسميه؟ الفراغ. أما الوسط الآخر هو الهواء. يعطيكم العافية مس. أي سؤال أنا جاهزة، وإن شاء الله رح أزودكم بالملخص على شكل صورة منفردة. ادرسوا منيح. بتمنى لكم كل التوفيق، وسابع أنا ما بخاف عليكم. خلونا نجد مع بعض.